يلا بنات امشن، اليوم اخير عزيمة النا. لان الامتحانات قربت. الامتحانات يوم الاحد. بعد ما نلحق. فرشي. اقول كم بنات عاد البنات الباقيات شو ما جني. والله انا رحت على زينب وما طلعت لي، قالت لي دا تقرا عندها امتحانات. هسه احنا مو عندنا امتحانات، قلنا خلينا نلعب شوية وراها نجي نقرا. والله انا قريت وكملت وجيت العب. بنات هسه دعوفا نقرا، مو راح يبس الاندومي. ويلي مشتاق للحديقه، صار لي هواي ما طبلها، وحدني البنات مسويات عزيمة، خلينا نروح لهن بلكي ترى اطلع لفه لفتين من عندهن. اهو بنات مع منو اجى؟ هم اجى هذا مظلوم. اهو اجى. ويلي مسويات اندومي، تعطيني طاسه لا افرش العزيمة على روشتين. عافية راح منها افلش اللعابه على راسك. بدون مشاكل، تعطوني طاسه خليني اروح. انت لوتي تريد تاخذ الطاسه عم تجي يتعجد انه تموت ما نطيك. هسه تعطوني عزيمة لا اروح. تروح لك لا اروح هسه اصيح لك ابوي موتك كتل. اهو هذا ابوها ملاكم، حتى سقنبوت ما ارد من عندكم. شفت البنات شلون يخاف من ابوي، لان ذاك اليوم ابوي موته من الكتل.